ديال اليوم فيها ثلاثة الشكيلات من احسن الحلويات عندنا في المحل. عندنا كنافه، كنافه شوفوا راه شي حاجة اللي زوينة بزاف، اكيد غادي تعجبكم. راها ب chocolat riche. هانتوما شوفوا لي، شفتوا؟ هاتشوفوا مرمله وزوينه، ما نحتاجش نشكرها لكم. عندنا رافاييلو محبوبه الجماهير حتى هي، وراها باللوز. هانتوما كيف كتشوفوا حتى هي مرمله وعامره باللوز. وعندنا خلاص هلال ليالي بالنكهات، النكهات اللي كيحماق عليهم كبير وصغير. عندنا هنايا chewing-gum، عندنا الفرامبواز، عندنا citron، عندنا pistache، وعندنا هنايا يا سلام غير من الريحة يبان لكم البرهان، هذا موكا، شي حاجة اللي زوينة بزاف بزاف. هذه commande ديال مولاتها بالصحة والراحه، غادي تجي تاخذها من عندنا دابا من الدار. بالنسبة للمحل ديالنا في رياض الولفه، الرقم ديال التليفون 0657 80 85 27. وقبل ما نسالي الفيديو جاتني واحد الفكرة وبغيتكم تعاونوني فيها. شنو بالكم نبدل السمية ديال المحل؟ في عوض دار البرزوازي بغينا نديرو سميه جديده، بدلوا ال look ديال المحل ونبدلوا كلشي. خليو لي اقتراحات ديالكم، واللي خصاتو شي حاجة مرحبا والف مرحبا. نعاود لكم الرقم 0657 80 85 27.